السلام عليكم الفنين ديالي، كنتمنى تكونوا بخير عليكم. والناس اللي مازال ما داروش ليا like، ما تنساوش ديروا like وتتبع القناه. واكيد حتى لا عجبكم المحتوى وبغيتوا توصلوا لي القناة ديالي، عاونوني بال partage ديالها. Bon، اليوم جيت لكم في موضوع جديد اللي هو ماشي موضوع جديد mais bon، يعني العلاقه، la différence ما بين القراية في المغرب وفرنسا، على حساب بزاف اللي سولوني في les commentaires، du coup قلت نجاوبكم. En ce qui concerne القرايه، يعني غادي نبدا لكم ببعض الايجابيات في القراية في فرنسا ومن بعد غادي نقول لكم السلبيات. بالنسبة للايجابيات في القراية في فرنسا هي مثلا ال pratique، بالنسبة للناس اللي دايرين domaine ديال يعني مثلا scientifique اولا شي حاجه، هنا تيكونوا les TP بزاف، يعني كاينه ال matériel، واخا صراحة على حسب اين مدرسه انت فيها، mais bon، يعني بالنسبة لل pratique كاينه بزاف. حتى بالنسبة مثلا ملي كدير ال pratique ديال les TP informatique اولا شي حاجه، c'est pas زعما la même chose في المغرب. زعما تنهضر على التجربة ديالي مع l'ISICS، يعني تكون واحد l'aspect pratique اكثر من المغرب. وحتى مثلا بالنسبة في ال projet، كان عندنا يعني هذا العام هذا خصنا نقادو projet ديال العام، تيمولوك عطاونا مثلا فحال l'ISICS، قالوا لنا 450 euros، l'équivalent ديال قريبه 5000 درهم بالمغربيه. يعني قالوا لنا غادي هذاك يعني ال projet ديالنا، كل équipe عندها الحق انها تشري ال matériel ب 450 اورو. يعني كيشجعوك، ماشي بحال في المغرب. في المغرب حتى بغيتي تقاد شي projet اولا شي حاجة خاصك تشري ال matériel يعني من عندك، و ça dépend على زعما les écoles. انا كنهضر يعني على تجربتي وصافي. وحتى بالنسبة يعني مثلا كان عندنا واحد TP خصنا نخدمو بواحد la carte، ماشي تيقول لك ال prof مثلا شري كارت اولا تيجيبوها لك في القسم بحال في المغرب، مثلا تيجيبوا لك هذيك la carte اللي غادي تخدم بها وكيعطيوها لك تخدم بها في القسم وصافي. حنا يعني كان عندنا يعني خصنا نخدمو بواحد la carte يعني Nucleo، كانوا شراوها لينا، donc يعني ولينا كنخدمو فيها يعني في الدار وفي القسم، ماشي يعني غير تيسالي TP صافي ما عندك باش تخدم. كنا يعني احتاجينا des cartes GPS، جابهم لينا يعني ال prof، رجعناهم هذوك في الاخر ديال العام، ولكن تيبقاو عندك يعني المدة كاملة اللي انت كتقرا يعني la matière، تيخليوها عندك باش دير les essais ديالك في الدار، تدير les exercices ديالك et tout. Donc كاينه هاد l'aspect pratique اللي زايد على المغرب، هذا عجبني. كاينين عاوتاني حاجه، واحد l'avantage اخر هو الاساتذه. حتى الا بغيتي يعني تهضر مع واحد الاستاذ اولا شي حاجه، كتشد معاه rendez-vous. ما فهمتيش شي حاجة كتشد معاه rendez-vous، تتمشي عنده للبيرو، يعني عاطيهم واحد التوقيت فين تيكونوا يعني في les bureaux ديالهم، donc تتمشي عنده في هذيك الوقيته كيشرح ليك شنو ما فهمتش. Donc هذا avantage، حيت في المغرب يعني كتبغي مثلا prof، راكم عارفين، الا ترى كان يعني prof ظريف اولا شي حاجه، اما يعني ماشي تيكون واجب عليه انه يدير معاك rendez-vous اولا شي حاجه. كاينه يعني هاد l'avantage هذا، وانه فوقاش ما بغيتي ال prof يعني غير تتفيكسي معاه rendez-vous وكتمشي يشرح ليك حتى ما فهمتي شي حاجه. وكاينين بزاف ديال les avantages خلاص، يعني بالنسبة هنا يعني تيكون عندك l'avantage sécurité sociale ملي كتخلصوا يعني في العام مع القرايه، du coup تتولي الادوية يعني كتشريهم presque فابور. اكيد ملي تخرجها لك يعني ال médecin général. وشنو اخر بغيت نقول لكم على يعني تتولي مثلا تتمشي للطبيب، تيكون عندك ال remboursement. يعني كاين حتى هذا ال côté هذا ديال الصحة بالنسبة للطلبه، كاين يعني avantage par rapport المغرب. وكاينين خلاص كاينين بزاف ديال les avantages بالنسبة للطلبة هنايا، تتكون يعني كاين زعما la carte d'étudiant تتمكنك من بزاف ديال الحاجات، تلقى فيهم des réductions par rapport للناس الاخرين. حتى يعني بالنسبة لل transport بالنسبة للطلبة غير 30 euros، par contre بالنسبة للناس اخرين تيكون زايد. يعني بالنسبة للطلبة مهبطين ليهم ال prix. هاد 30 اورو اللي قلت لكم يعني كتخلصها للشهر، تقريبا 30 اورو كتخلصها للشهر، يعني تتستعمل فيها ال bus، tram et tout. Bon، نرجعوا للقرايه و la qualité ديالها. وحتى بالنسبه يعني في المحتوى ديال ال cours، صراحة انا جاني avantage في المغرب اكثر من هنايا. علاش؟ لان في المغرب مثلا الاستاذ منين كيشوف معاك زعما ملي كتقرا ال cours تيشوف معاك يعني ما عرفتش، ولكن تيشرح لك اكثر في القسم. هنايا تيشرحوا لك في القسم، ولكن ما عرفتش، يعني ما كيكونش واحد l'aspect pratique. ما عرفتش، بالنسبة لي انا بعدا جاتني زعما la qualité ديال الترقية ديال ال cours في المغرب اكثر من، جاتني احسن من هنايا في l'ENSA ديال قنيطره. ولكن حتى بالنسبة زعما هنايا مثلا، بحال مثلا Java جاتني هنايا احسن من المغرب. المواد اللي informatique جاوني هنايا احسن. يعني تتبقى على حسب اينا école انت فيها واينا هادي واينا هادي واينا هادي. ال désavantage اللي كاينين هنايا هو انه تلا زعما بقى خاصك شي cours اولا شي حاجه، راه ما تحلمش زعما تطلبوا من شي طالب معاك اولا شي حاجه. يقدر شي واحد ظريف زعما يعطيه لك اولا هذا، ولكن تلا غيبتي شي ساعة ما كتلقاش شكون يعطيه ليك. تتلقى زعما راسك محضي من الطلبة اكثر من هذيك، من اكثر من الاساتذه. يعني غير مثلا حتى كنتي مثلا غادي تجي en retard اولا مثلا غيبتي ولا شي حاجه، الطلبة بنفسهم زعما تيكريتيكيوك، تيعلقوا عليك، ماشي زعما ماشي غير الاستاذ. Par contre في المغرب كانت زعما هذه زوينه، كان واحد التعاون. حتى ما فهمتي شي حاجة كتلقاش شكون يشرحها لك، غيبتي كتلقى شكون يعاونك. هنا كل واحد تيقول راسي يا راسي، و déjà هما زعما عندهم هذاك الوقت ديالهم، زعما ما قليل قليل فاش تلقى زعما شي واحد اللي يعطيك مثلا les cours او شي حاجه. يعني حتى جيتو هنايا عولوا على ريوسكم وما تستناوش زعما راه شي واحد هو اللي غادي اتغيبوا وغادي يعطيكم شي واحد ال cours ديالو، او لا غادي يعطيكم ديروا فوتوكوبي او لا يشرح لكم. وحتى شرح لكم ما غيشرحش لكم بنفس الطريقة في المغرب. يعني في المغرب تتمشي عند شي، غيبتي تتمشي عند شي ami ديالك او شي حاجة في القسم تيعطيك اللاصق وتتكون مزيان. هادشي ما كاين، هادشي هو اللي نقدر نقول لكم. حتى كانت شي تساؤل اخر خليوه لي في التعليق نجاوبكم عليه، وشكرا لكم بزاف وتهلاو في ريوسكم.